اغلى ابو يوسف في الكوكب. وينكم تعالوا يا عم خذوا عكسان تعالوا. قرب عليهم يا راجل. اغلى ابو يوسف يسعد لي قلبك. تحدث يا ابو يوسف. تفضل يا باشا. الله انا قفاه. تفضل يا يوسف غلابه يا معلم. تفضل يا عيني. اوبا واحد. امسك يا محمد. المعالق يا معلم. سيف يا معلم. مش عارف تفتح الحلويات؟ لا احلى حلويات. افتح الحلويات عشان تصير الحياة زي الحلويات. قدم يا معلم قدم. يلا قدم. غلابه داخل البحر. يسعد مساكم يا جماعة الخير ويسعد كل أوقاتكم بالخير والبركة والسعادة، وإن شاء الله يا ربي الأيام اللي بتمروا فيها تيجي الأيام اللي بعديها أحسن منها بكثير. ومنا نذكر الجميع إنه أحسن من تراب بلدنا. علينا واجب نفرح ونغني واجب علشان أبو أنس واجب كل الحبايب واجب.